اختتمت بالعاصمة عدن الدورة التدريبية الخاصة ببرنامج الإيدوز المحدث للإنذار المبكر للأمراض، والتي تنظمها إدارة الرعاية الصحية الأولية بوزارة الصحة العامة والسكان بدعم من منظمة الصحة العالمية. التدشين كان بتدشين افتتاح سيرفر خاص بوزارة عدن، والبرنامج الإنذار الإلكتروني المبكر للأمراض الوبائية المحدث الجديد. أهداف هذه الدورة تدريب المتدربين الذين من خلالهم سيتم تدريب كل محافظة في محافظتها، ومنسقي المديريات ومنسقي أو الفرق الاستجابة في كل محافظة. الدورة شارك فيها 50 مشاركا ومشاركة من العاملين بمجال الترصد الوبائي والإنذار المبكر والاستجابة بالمحافظات المحررة. حضرنا إلى محافظة عدن وذلك لتدشين النظام الإلكتروني للإنذار المبكر والاستجابة. تم على مدى 3 أيام تدريب كل منسقين المحافظات على إدخال التقارير والبلاغات الأسبوعية والفورية في النظام الإلكتروني، بالإضافة إلى إدخال تقارير الاستجابة السريعة. طبعا النظام الإلكتروني هو نظام سريع ونظام فعال في التبليغ بالحالات المشتبهة والحالات المؤكدة من الميدان في وقت مبكر. أهمية الدورة هذه تكمن في الاكتشاف المبكر للحالات، لأنه عندنا من أساسيات القضاء على الأوبئة الاكتشاف السريع للحالة. يعتمد الاكتشاف السريع للحالات الوبائية على نظام الترصد النشط أو الترصد الخافت في المرافق الصحية، وإيصال المعلومات بدقة وبسرعة، وهذا هو النظام الجديد الآن اللي بنشتغل عليه في نظام الإيديوز، اللي هو سرعة اكتشاف الحالات بحيث نستطيع مواجهة الأوبئة قبل تفشيها وقبل انتشارها. تأتي هذه الدورة ضمن مشروع الصحة والتغذية الطارئة المدعوم من البنك الدولي، وتهدف إلى تعزيز قدرات العاملين في مراكز الترصد الوبائي والإنذار والاستجابة الطارئة في مواجهة تفشي الأمراض القاتلة وفي مقدمتها كوفيد-19. صلاح العاقل لقناة الغد المشرق، عدن.